الخيل. قال النبي صلى الله عليه وآله: الخير معقود بنواصي الخيل. قال أمير المؤمنين عليه السلام: أوحى الله إلى ريح الجنوب أني أخلق منك خلقا أجعله عزا لأوليائي ومذلة لأعدائي وجمالا لأهل طاعتي. فقالت الريح: أخلق يا رب منها قبضة. فخلق فرسا، ثم أوحى الله إليه: جعلت الخير معقودا بناصيتك، وأيدتك على غيرك من الدواب، وأعطفت عليك صاحبك، وجعلتك تطير بلا جناح، فأنت للطلب وأنت للهرب. ولما خلق واستوت قوائمه على الأرض صهل، فقال الله عز وجل: أذل بصهيلك المشركين، وأملأ منه آذانهم، وأرعب به قلوبهم، وأذل به أعناقهم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله: الخيل معقود بنواصيها الخير إلى يوم القيامة، والمنفق عليها في سبيل الله كالباسط يده بالصدقة يقبضها. قال رسول الله صلى الله عليه وآله: إن صهيل الخيل يفزع قلوب الأعداء. ورأيت جبرائيل عليه السلام تبسم عند صهيلها، فقلت: يا جبرائيل، لم تتبسم؟ فقال: وما يمنعني والكفار ترجف قلوبهم في أجوافهم عند صهيلها. وقال صلى الله عليه وآله: يمن الخيل في شقرها. وعن أمير المؤمنين عليه السلام أن رسول الله صلى الله عليه وآله بعث مع علي عليه السلام 30 فرسا في غزوة ذات السلاسل، وقال: يا علي، أتلو عليك آية في نفقة الخيل. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية، فهي النفقة على الخيل سرا وعلانية. روى محمد بن إبراهيم عن الحسين عليه السلام أنه قال: وإذا صهل الفرس يقول: سبحان ربنا سبحانه.